أنا آدم، عمري 25 عاما، وقد لا أعيش طويلا، فأنا أعاني من مشاكل صحية عديدة وتشوهات في القلب. لذلك سأكتب لكم قصتي. ولدت مختلفا عن من هم حولي. سأخبركم ماذا أعني بمختلف. ولدت بعينين مائلة ومنحرفة قليلا، ووجه مدور، ورأس صغير الحجم، قصير القامة، وصغير اليدين. حالتي لها اسم لم أكن أعرفه، وعندما عرفته بدأت معاناتي. أنا آخر أفراد عائلتي. لدي أخ يكبرني ب5 سنوات، ولدي أخوات، لكني لا أعرف الكثير عنهم، فهم لا يعيشون معنا. لقد تزوجنا وغادرنا المنزل قبل ولادتي، فأمي ولدتني في سن متأخرة، لذلك كنت دائما مع أخي أدهم. كان ملاصقا لي، يخاف علي كثيرا ويهتم بي أشد اهتمام. منذ صغري في البيت كنت محاطا باهتمام أخي، ويحتضنني حنان أمي، ولم تكن لدي مشاكل. مشاكلي بدأت عند دخولي المدرسة. إن أقراني كانوا يعلمون، في كل يوم كانوا يسخرون مني. كنت أجلس في آخر مقعد وحدي، لا أحد يريد أن يجلس بقربي، لذلك لم أكن أرى السبورة، ولم يكن الأستاذ يهتم بي. لذلك كان أخي يأتي ليتفقدني ويسألني إذا كنت أرغب في أي شيء. لم أقل له أني لا أستطيع أن أرى أي شيء، فكنت أعتقد أنه من الصعب أن أحصل على فرصة الجلوس في المقاعد الأمامية مثل زملائي المختلفين. عندما أعود إلى البيت كنت أحاول كتابة واجباتي المدرسية. أمي كانت تحثني على ذلك دائما، لكنها لم تكن تساعدني. من المؤكد أنها كانت تريد مساعدتي مثل ما تفعله باقي الأمهات مع أطفالهن، لكنها لا تجيد القراءة والكتابة. لم أستطع تجاوز الامتحانات، لذا أتيت أحمل بطاقة العلامات. سلمني إياها معلمي، وأخبرني بلهجة ساخرة مليئة بالتنمر أني راسب. كلمة راسب كانت مصاحبة لضحكات زملائي وسخريتهم كادت تقتلني. شعور الفشل مؤلم. أدركت أني مختلف عنهم، أنهم يملكون عقلا أفضل مني. جلست أبكي، واحتضنتني أمي وقالت: لا بأس يا بني، سوف تنجح في المرة القادمة، فأنا واثقة من ذلك. بكيت كثيرا وقلت: لا يا أمي، لن أنجح، لن أنجح. بقيت طوال اليوم في غرفتي لوحدي. سمعت صوت أخواتي أتين إلى البيت ومعهن أولادهن. سألت أختي الكبرى عن علاماتي. أخبرتها أمي أني رسبت، فقالت لها بنبرة حادة: إنه منغولي، أخبرتك من قبل أنه لا يستطيع الدراسة، إن عقله لن يستوعب الحروف والكلمات. لماذا وضعته في المدرسة؟ عذرا يا أمي، أنت دائما عنيدة مثل ما أنجبته، رغم أن الطبيب أخبرتك أن هذا الحمل خطر على حياتك، وعمرك لا يتلائم مع هذا الحمل والإنجاب، لذلك جاء هكذا منغولي. كنت مصرة على أن تنجبي عالة تشقين بسببها طول العمر. بكت أمي وقالت: كيف تقولين ذلك يا ابنتي؟ إنه طفلي، كنت لن أتخلى عنه، وله حق التعليم كباقي الأطفال. ولمرة أسمع أحدا من أهلي يقول عني منغولي. سمعتها عدة مرات من طلاب الصف وأساتذتي. لا أعلم ما معنى هذا، لماذا يطلقون علي هذه التسمية؟ هنا بدأ سبب معاناتي يتضح. أنا لست سويا كباقي البشر. خرجت من غرفتي دون أن يراني أحد. أردت الخروج من البيت، ولكن الباب كان مقفل، لذلك ذهبت إلى مخزن البيت، تلك الغرفة التي تحتوي على كل ما هو زائد عن الحاجة. أعتقد أنه حل الليل، ولكني لم أخرج. سمعتهم ينادوني عدة مرات، ولكني جلست في الزاوية أحتضن قدماي معكوف على نفسي، أحاول أن أتخلص من نفسي، أن أختفي، أن أغادر هذا العالم. ما أصعب أن تكون مختلفا عن الآخرين، منبوذا من الجميع، ولكن هذه ليست بإرادتي. أنا خلقت هكذا، ليس لدي ما أفعله لأكون كباقي البشر. فجأة ضوء يأتي باتجاهي، وصوت أخي يصرخ. وجدته ركض نحوي واحتضنني بشوق ولهفة وحب. أمي وجميع أخواني ركضوا نحوي، وأمي احتضنتني وقالت لي: لقد أخفتنا يا بني، لماذا أنت هنا؟ لم أجب أحدا، فقط مشيت معهم بدون كلام. ثم ذهبت إلى غرفتي. جاءت أمي وجلست بقربي، وضعتني في حجرها وقالت: لماذا يا بني؟ نظرت إليها ودمع في عيوني، ولم أتكلم بأي كلمة. وضعت يدها على رأسي وقالت: هل تعلم يا بني، عندما كنت حاملا بك
تمرضت كثيرا لأني كبيرة في العمر ولا أستطيع أن أنجب. هل تعلم ما قالوا لي؟ لقد قالوا لي أن أسقط هذا الحمل، لكني أحببتك أنت. روحك في داخلي، لقد كنت روحا صغيرة جدا في داخلي، لا يمكنني قتلها. قلت لها: هل أنا منغولي؟ نظرت لي بعيون غارقة بدموع، وأجابتني بصوت مختنق وبكلمات تخرج بصعوبة: أنت أعظم هدية رزقني الله بها وألطف بشر. أنت إنسان يحمل جميع مشاعر الحب والسعادة والروح المرحة، ومن لا يعرفك فقط هو من يقول لك هكذا يا بني. نمت في حجرها تلك الليلة، وشعرت بأخي يأتي ويحتضنني وينام. شعرت بالارتياح لذلك الحب الذي كان يحيطني من أمي وأخي. وبعد يومين أتى أخي إلي مهرولا وقال لي: انظر ماذا وجدت. وكانت في يده صحيفة من مجلة طبية ملطخة بالأوساخ والأتربة. قلت له: ما هذا؟ ماذا مكتوب؟ اقرأ لي. فقرأ لي التالي: متلازمة داون المنغولية. وصف العالم داون قبل ما يقارب 100 عام أطفالا يولدون بملامح مميزة، أهمه العيون المائلة والرأس صغير الحجم نسبيا وبعض ملامح خاصة. وفي عام 1959 اكتشف العلماء خللا كان السبب لهذه الحالة، واسمها الشائع الطفل المنغولي، وهي تسمية خاطئة لا تستخدم علميا. إن الأطفال المصابين بهذه الحالة لديهم نفس الاحتياجات النفسية والعاطفية لدى الأطفال العاديين، وإن ثلث الأفراد المصابين بمتلازمة داون لديهم عيب خلقي في القلب، وبعضهم لديه عيب خلقي في الجهاز التنفسي والهضمي، وأغلب هذه العيوب يمكن إصلاحها. نظرت إليه متعجبا. إذن أنا مصاب بمتلازمة داون؟ لفظتها بصعوبة. قال لي: لا أعلم، ولكن ما فهمته من المقال أنك مميز جدا، وإن الله يحبك فأعطاك كروموسوما زائدا أكثر منا، وهذا جعلك أكثر إحساسا وحبا. أجبته بحزن، ولكن الجميع يستهزئ بي ويقول لي منغولي، ولدي صعوبة في نطق الكلمات، لذا الجميع يضحك عندما أتكلم. ولماذا تهتم بهم؟ أثبت لهم أنك أفضل منهم، وأما الكلمات التي لا تستطيع نطقها يمكنك كتابتها، ومن لا يستطيع القراءة لن يستطيع أن يستهزئ بك لأنك أفضل منه. لقد أعطتني تلك الكلمات طاقة كبيرة، وقد ساعدني أخي على تجاوز كل العقبات. عدت إلى صف الدراسة بروح مختلفة. قلت مع نفسي: يجب أن أدرس وأصل إلى أفضل المراكز. في أحد الصفوف الدراسية وصلنا في مادة الأحياء، وقرأت الكروموسوم، وتذكرت عندما سمعتها لأول مرة قبل عدة سنوات، فقرأت بتمعن: ما هي الكروموسومات؟ هي تراكيب توجد في داخل النواة لجميع الخلايا. هذه التراكيب هي المسؤولة عن نقل الصفات الوراثية من جيل إلى آخر. واكتشفت أن متلازمة داون هي عبارة عن طفرة داخل هذه الكروموسومات، التي من المفترض أن تكون زوجا فتصبح 3 في الموقع 21، ولهذا يصبح لدينا 47 بدل 46 في الإنسان العادي. نعم، إنها زيادة عظيمة أعطيت إلينا مهما اختلفت الأبحاث والمسميات لنا. في وقتها وبعد قراءتي لهذا تساءلت كيف يمكن أن أفيد هذه الفئة. اليوم هو 21 من شهر مارس. اسمي آدم، عمري 25 عاما، وأنا اليوم ذاهب لأفتتح مركز لرعاية المصابين بمتلازمة داون، لأثبت للجميع بأنك تستطيع أن تحقق هدفك إن أنت أردت ذلك.